ايوا كلشي 260. صور دكان حتى هذه هذاك فاهم. 260. مرحبا بكم غدا سوق سيد زويل ان شاء الله 260 ريال، واللي جا من الفيديو 10 درهم، يلا. 10 درهم، سيري 10 درهم بس. شوف، ما يخلاش عليهم. لماذا هو انا هذا السيرة ما كاينش. السلام عليكم الدراري، اليوم السواق ان شاء الله كالعادة نشوفوا واش غنجيبوا معنا واحد 400 درهم اليوم في العشية ولا لا. هي البضاعة هي هنايا عند الدري عماد. المهم راه تزاد شي بضاعة اخرى، المهم تمشيو تما نوريكم التفريشه كيف تجي. وحتى الناس اللي تسولوا على الاثمنه، راه غادي نخلي لكم فيديو فيه الاثمنه وفيه داكشي تنبيعو، ال pièces تنبيعو، الاثمنه ديالو. يلاه الدراري، تحياتي، باقي تابعنا الطريق في العصر تيودي. يلاه تحياتي. السلام عليكم الدراري، كنبغي نشكركم بعدا قبل ما نبداو الفيديو. كنبغي نشكركم بزاف على ال support ديالكم والتعليقات الزوينة اللي كتخليو لنا في الفيديوهات، شكرا لكم بزاف. المهم الدراري، توكلنا على الله عاوتاني، ضروري كالعادة توكل على الله هو الاول على باش بدا اي حاجة بغيتي دير. المهم جينا السويقه، فرشنا، حطينا السلعة ديالنا كما كتشوفوا، جات بهذه الطريقة هذه. حاولنا اننا نزوقوا السلعة باش تبان. المهم وقع لنا واحد ال plan هنايا، هنا ما عجبناش، هنا جينا حدا صحاب القديم. المهم عاوتاني تحولنا، خرجنا على برا السوق حيت ما تدخلوش العيالات بزاف، يدخلوا غير صحاب القديم وصحاب اللي بغى يشري قديم وال pièces. المهم الله يسهل عليهم تا هما دوك الناس. المهم جينا السواقة على برا. صور دكان حتى هذه هذاك فاهم. 260. مرحبا بكم غدا سوق سيد زويل ان شاء الله 260 ريال، واللي جا من الفيديو 10 درهم، يلا. 10 درهم، سيري 10 درهم بس. شوف، ما يخلاش عليهم. صافي، ملي خدت فمك هذه هذه، سرح لي هذا، سرح لي هذا فاهم، سرح لي هذا. ها انت، ها هو ان شاء الله نهار السبت سيد زويل، ونهار الاحد ان شاء الله السبت سيد زويل. نهار السبت كنكونوا بالعشيه في السويقه. ها هو، ها هو المعاون. ها هو السوق. هذا واحد مزعزع. دور لي، شوف، دور. ها هو، شتيه شحال هذا؟ شحال تقول عليه؟ شحال؟ 300 ريال، واللي جا من الفيديو 260 ريال. يلا حيد حيد بالك، صافي. السلام عليكم الخوت، قبيلة قلت لكم الصوت راه ماشي تسمع، ولكن غادي نقادو. المهم قلت لكم قبيلة نجيبوا واش نجيب واحد 300 درهم اليوم. المهم كاينه البركة شويه، كاينه واحد 250 لحدود الساعه، كاين واحد 250 ديالنا هنايا. الحمد لله راه الامور راه غادية ميسرة. السواقة تاع الزوير راه هي هذه، العشية ضروري كتعمر. واللي بغى شي حاجة راه مرحبا بها. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على الثمن، كاين هاد الذكرى هذا زوين، هذا 260 اللي حسب الله دابا. المهم كاين واحد البركة ديال واحد 2 دراهم، 3 دراهم pièce، ماشي بس ما كاين 260. كاين الوينات، كاين هاد الذكرى هذه فيها جدوان، هذيك 8 ريال 15. هذا الحل، سير دور عندي. فيها الوينات زوينين زاهيه تاع الصيف. شوف. واجي. شوف.